احنا المرة اللي فاتت كنا جبنا العلاقة اللي هي بتاعت deflections مش كده؟ لما اتكلمنا وقلنا ان في الروتيتد اكسيز ما يهمنيش بقى مين الجلوبال ومين اللوكال هنا. المهم ان انا هيبقى عندي ترانسفورميشن ما بين اكسيز بينها وبين بعض زاويه ثيتا. اوكي. وكنا قلنا بس محتاج اراجع عشان ما انساش ان اكس بتساوي اكس برايم كوساين ثيتا ماينس واي برايم ساين ثيتا، وان واي هتساوي اكس برايم ساين ثيتا زائد واي برايم كوساين ثيتا. ساعات الساين ثيتا والكوساين ثيتا دي بيرمز ليهم بان وام. اوكي. انا بفضل استخدم كابيتال سي وكابيتال اس عشان تفكرني ما يحصلش عندي لخبطه مين الكوساين ومين الساين. خلاص. المهم ان احنا بدمنا كتبنا الريليشن دي بنقدر نكتب ان الاكس واي كفيكتور بتساوي كوساين ماينس ساين ساين كوساين اكس برايم واي برايم. الاظرف ان الانفرس بتاع المعادله دي او الانفرس بتاع الماتريكس دي هو الترانسبوز بتاعها. اوكي. نعم، اورثوجونال ماتريكس بالظبط، ليها اسم مخصوص وهو ان هي اسمها اورثوجونال ماتريكس. يبقى الانفرس هيبقى كوساين ساين ماينس ساين كوساين اكس واي، او سميناها ان الاكس برايم هتساوي الترانس مين فيهم اللي اديناها اسم التي علشان نمشي كونسيستنت. انا مش كاتب هنا الحقيقه التي انهي فيهم لمجرد ان احنا نبقى كونسيستنت. طبعا انت تسمي اي واحده فيهم التي ترانسفورميشن ماتريكس والثانيه هتبقى تي برايم او تي سوري تي ترانسبوز او تي انفرس، لكن عشان نبقى كونسيستنت مع اللي مكتوب في الكتاب لان لسه في حته دلوقتي هقول لكم عليها ان شاء الله مش همشي فيها مع الكتاب يعني، فتركزوا معايا فيها شويه بعد اذنكم. لا ده ايه لسه قدام شويه، التي هنسمي واحده تانية. خلاص خلينا نسمي دي اي ماتريكس دلوقتي عشان الاختصار. خلاص. يبقى الاي بتربط الاكس برايم بالاكس. اوكي. طيب الماتريكس دي لما جينا نشوف الديسبليسمنتس لقينا ان علاقه الديسبليسمنت برضو ان الديسبليسمنتس في اللوكال كوردينتس او في الروتيتد اللي هي هنا مرسومه باللون الازرق البرايم. اوكي. برضو بتساوي نفس الترانسفورميشن ماتريكس اللي هي الاي ماتريكس اللي احنا كتبناها دلوقتي مضروبه في الجلوبال ديفليكشنز لو اعتبرنا ان الاكسيز السوداء دي هي الجلوبال كوردينتس بتاعتنا. خلاص. عملنا ديريفيشن للسترين. قلنا ان السترين ابسلون اكس اكس هيساوي partial u by partial x اللي هو بيساوي partial u by partial x prime partial x prime by partial x زائد partial u by partial y prime في partial y prime by partial x. واستخدمنا بقى العلاقات دي ان الاكس ادي علاقتها بالاكس برايم نقدر نعمل ديريفيشن للاكس بالاكس برايم او العكس مش كده. واليوز من العلاقه دي تقدر تقول برضو ان في علاقه ما بين اليو وما بين الاكس برايم لو ان انت فضلت اليو برايم بالنسبه للاكس برايم. المهم ان العلاقه دي اللي فيكم فاكر اللي عملناه الاسبوع اللي فات وصلت لنا في الاخر ان ابسلون اكس
بيساوي كوساين سكويرد ابسلون اكس برايم زائد ساين سكويرد ابسلون واي برايم. هنا نكتب اكس برايم اكس برايم واي برايم واي برايم ماينس كوساين ثيتا ساين ثيتا في جاما اكس برايم واي برايم. تمام؟ اللي هي ممكن تتكتب برضو بدل جاما ممكن نكتبها ابسلون، وما تنساش علاقة الابسلون بالجاما هتخلينا نكتبها كده. تمام؟ لغاية هنا في أي مشكلة؟ الكلام ده إيه؟ إحنا عملنا إيفن الديتيلز بتاعته المرة اللي فاتت. هنعمل واحدة تانية دلوقتي إن شاء الله بالديتيلز برضو. إحنا عندنا 6 سترينز ما تنساش، صح؟ لكن إحنا هنعمل بس واحدة شير، خلاص؟ وأنتوا بقى إيه؟ تعملوا الباقي براحتكم من باب إنك إيه تشوف العلاقات دي ماشية إزاي. لو جينا نتكلم على الشير سترين، فاحنا كنا قلنا ان ابسلون اكس واي بتساوي partial u by partial x by partial y زائد partial v by partial x، وضربنا كل ده في ايه؟ في نص، صح؟ دي كانت العلاقة اللي احنا قلنا عليها للسترين، وما اثبتناهاش، لكن لان احنا المفروض الكلام ده تعرضنا له واحنا بنتكلم على ثيوري اوف الاستيسيتي قبل كده، يعني في المقدمه بتاعه الستريس السترين ديسبيسمنت ريليشنز. اجي انا بقى واخد الكلام ده واقول partial u by partial y هيساوي partial u by partial x prime partial x prime by partial y زائد partial u by partial y prime partial y prime by partial y. تمام؟ ونرجع للعلاقات اللي احنا لسه كاتبينها من شوية اللي كتبناها هنا، هنلاقي ان partial x prime by partial y هيساوي ساين، اوكي، و partial y prime by partial y هيساوي كوساين. اهي الماتريكس اهي، تقدر انت لما تشوف الماتريكس دي تتخيل المعادلات شكلها ايه؟ مش كده؟ كل صف هيتضرب في العمود ده، فيبقى عندك كوساين اكس ساين واي ماينس ساين اكس كوساين واي، صح؟ وبعدين لما نيجي نتكلم على partial u by partial x prime هنقول partial by partial x prime of u بقى هتبقى بتساوي كوساين في u prime زائد ناقص اسف ساين في الفي برايم، صح؟ باستخدام الترانسفورميشن. اللي فيكم متردد في حاجه زي كده يراجع ورايا الشغل اللي كتبناه في المحاضره اللي فاتت. اوكي؟ المهم هناخد ده وندخل التفاضل جوه، هيبقى كوساين partial u prime by partial x prime minus sin partial v prime by partial x prime، صح؟ خد اللي بعديها، هتبقى عندك المفروض partial u by partial y prime هتساوي partial by partial y prime cosine ثيتا في u prime ناقص sin ثيتا في v prime، يبقى بيساوي cosine
partial u prime by partial y prime minus ساين في partial v prime by partial y